أي متى رح نخلص من الكورونا؟ من الكورونا والهلع والزربة، سؤال عم بيطرحوا كتار، والجواب باختصار الأرجح مش بوقت قريب. كيف؟ وليش؟ خلونا نحكي بالوقائع والأرقام. بحسب أرقام وزارة الصحة لحد 9 نيسان بتبين إنه تم إجراء 11500 فحص الكورونا، في 580 إصابة، والحالات عم بتدوبل كل 10 أيام تقريباً، طبعاً بفضل الحجر والإجراءات الوقائية المتخذة. المصابين اللي تتطلب حالتهم الدخول للمستشفيات بتتراوح نسبهم بين 27 و 30% حسب كل تقرير وتصريح. بالقطاع الصحي اللبناني في 15195 سرير و1185 جهاز تنفس، منهم 810 سرير و263 جهاز تنفس جاهزين لاستقبال حالات الكورونا ابتداء من اول نيسان. هيدي الارقام عم تستخدمها وزارة الصحة للاشارة لامرين. اولا انها عم بتقوم بكامل واجباتها بتامين المتطلبات اللازمه لاحتواء الكورونا من فحوص واسره وعنايه بالمستشفيات. وثانيا انه هيدا الفيروس الملعون خطير والعالم مش ملتزمه بالحجر ومنا مقدره قيمه الخطر ولا عم تقعد او تنضم ببيوتها. وبسبب عدم الالتزام والاستلشاء تزايدت اعداد المصابين بشكل مخيف. لا انا كنت محضر مقدمه كثير قاسيه، انه انقبروا انضبوا ببيوتكم. فعلا أنتم بلا مخ، هذا صنف من البشر مطلوب عزله فردا. وقت المواطن يلتزم ببيته ما يحمل المسؤولية كلها لوزارة الصحة. بس فعليا الواقع مختلف كليا وكمان ما قارب السلطة. ليش؟ لنرجع للوقائع والأرقام. يلي خضعوا للفحص بشكله 0.17% بس من مجمل المقيمين بلبنان. يعني في ناس ممكن تكون حامل الوباء بس ما عندها عوارض فما عملت الفحص مثل ما بيصير بكتير بلدان، او عندها عوارض بس ما قدرت تعمل الفحص لانه ما اجاها دور بالمستشفى الحكومي، وبنفس الوقت ما فيها تتكلف 150 ألف ليرة لتعمل مستشفى خاص. وبما انه امكانيه نقل العدوى مرتفعه جدا وتحديد مصدرها صعب جدا، حكما رح تطول فتره الحجر الالزامي والتعبئه العامه. نحن نطمح الى ان يكون دوبلة الرقم عم بيتضاعف، الرقم يكون كل 10 أيام. دوبلة الأرقام كل 10 أيام مستند على الحالات المكتشفة مش الفعلية. بس إذا اعتمدنا هذا الرقم واحتسبنا نسبة الحالات اللي بتتطلب دخول المستشفى وكل الأسرة متوفرة سواء بالمستشفيات الخاصة أو الحكومية، وما تركنا ولا سرير لأي حالة استشفائية تانية، نوصل على نص شهر حزيران والمستشفيات كلها مليانة بمرضى الكورونا. وبالتالي إذا شخص عنده مرض مزمن مثل سرطان أو غسيل الكلى أو صار معه حالة طارئة جلطة أو جرحى قلبية، هذه الحالات تتطلب دخوله للمستشفى فما رح يكون له محل ليتطبب. طبعاً هذه التقديرات متفائلة وبعيدة عن السيناريوهات ممكن تحصل، ممكن تكون أسوأ بكتير. أولاً في كتير التباس حول أرقام وزارة الصحة، لأنه مش كل المرضى المشكوك بوضعهم عملوا فحص الكورونا. غالبية الحالات مسجلة بوسط لبنان، يعني بيروت وجبل لبنان، بينما مناطق الأطراف عم تسجل أدنى الإصابات. طبعاً مش لأنه الفقراء عندهم مناعة، إنما بكل بساطة لأنه فقراء، لا الدولة وصلتهم برعايتها الصحية ولا هن بمقدورون يعملوا الفحص بالمستشفيات الخاصة، وبالتالي الحالات الفعلية ممكن تكون أكثر بكتير. ثانياً لأنه حساباتنا شاملة كل الأسرة المتوفرة بلبنان، وطبعاً مش كل الأسرة رح تتخصص لاستقبال مرضى الكورونا. المستشفيات الخاصة قررت تخصص 350 تخت، يعني 2.7% بس من مجمل الأسرة الموجودة عندها. وبالتالي إذا خصصت المستشفيات الحكومية كل الأسرة المتوفرة عندها، يعني 2446 تخت مع 350 تخت تبع المستشفيات الخاصة، مش رح ننطر لنص حزيران لتنتهي المستشفيات، إنما بنوصل لقبل آخر أيار والمستشفيات فولت. السلطة ما بتعرف هالشي؟ أكيد بتعرف، ويمكن تعرف أكثر منه كمان، بس كل محاولاتها كان هدفها تأخير دخول الناس للمستشفيات، وبالتالي تأخير الفاجعة المنتظرة، أي انكشاف عدم وجود إمكانية لمعالجة الناس بسبب عفن النظام الصحي، وأكثر من هيك مواجهة عدم القدرة على معالجتهم بسبب الإفلاس. بالواقع كل محاولات السلطة كانت إيحاء بأنها عملت كل شيء فيها تعمله، وأنه بكل العالم هيك، بس الوباء خطير والمشكلة بالناس غير الملتزمة. وهالشي فعليا هو العمى بحد ذاته، محاولة لنقل المسؤولية من عفن النظام الصحي وكبها على الناس وعلى وباء مثل كورونا. كنت قبل أقول سنمنع وستمنع، هلأ ستقمع. طبعا ما هن الحق عليهم مش ملتزمين، والحق على الكورونا يلي هو خطير، بدل ما تبادر القيام بالإجراءات اللازمة يلي تتطلبها أزمة مماثلة. كيف؟ تعداد لكل المقيمين بالوقت اللي الكل قاعدين ببيوتهم. هيدي الفرصة المناسبة لنعرف قد ايه فعليا في مقيمين بلبنان، وين عايشين، شو بيشتغلوا، شو معلمين وقد ايه بيقبضوا، وكل أوضاعهم الاقتصادية والاجتماعية والمعيشية. هو أمر ضروري لنعرف قد ايه فعليا في مصابين، وشو وضع كل واحد منهم صحيا، اقتصاديا واجتماعيا.
والاكيد انه الامر مش معقد وما بيتطلب كثير وقت، خصوصا انه عدد القوى الامنيه والعسكريه كبير وبيتجاوز عدد الجيش البريطاني بمرتين، وقادر كل عسكري يعد اقل من 50 شخص بدل تكسير الخيام وترهيب الناس. تأميم المستشفيات الخاصة بأكملها والأجهزة الموجودة فيها ووضعها تحت إدارة الوزارة مباشرة مثل ما عملت الدولة الإسبانية مثلا، ومصادرة المنتجعات البحرية المتعدية على الأملاك العامة وتحويلها لمراكز الحجر الصحي، خصوصا أنه التعبئة العامة تسمح بمصادرة الموارد والممتلكات مش بس مصادرة حرية الأشخاص مثل ما عملت بشباب الانتفاضة من كم يوم. جرد للموارد المتاحة فعليا ومصادرة الثروات وفرض نظام ضريبي عادل بيسمح بتوزيع الموارد على شكل حقوق للناس، حقوق بالصحة من خلال التغطية الصحية الشاملة، والأجر العادل من خلال أجر أساسي بدل من حمة الشحادة وتبييض صفحة من لا تبيض صفحاتهم على التلفزيونات، وتفاديا لمشاهد عنفية يمكن ما تنقضى بحرق الناس لموارد رزقها نتيجة القهر واليأس. من هون السؤال الأهم، شو ناطرنا من بعد كورونا؟ أو شو ناطرنا خلالها؟ والجواب بعد ما شفنا شيء من الكورونا، لأنه الأسوأ واصلين له. إذا كل الدول عم بتعاني وخصوصا الدول الغنية يلي عندها أنظمة صحية، فشو ناطرنا نحن ببلد نظامه الصحي معفن وأكثر من هيك مفلس؟ كيف تعاملت الحكومة مع هذا الواقع؟ بالعزل المنزلي وإغلاق المؤسسات وأكل الزيتون. يمكن تقولوا لي انه في ناس ما اشتغلت، اذا ما اشتغلت ما بتاكل، انا معكم، بس خلينا نتحمل بهالازمه هاي ونساعد بعضنا لو بدنا ناكل حبه زيتون. وتنازلت عن دورها الرعائي او بالاحرى واجباتها لحمايه الناس، وغيرت صلاحياتها للاحزاب والفعاليات باسم التكافل الاجتماعي. من الضروري ان يكون هناك تكافلا اجتماعيا بين اللبنانيين. بالواقع اللي قامت فيه السلطه هو معالجه الازمه بالامن، مع العلم انه مش معروف قد ايه الازمه ممكن تطول، بظل تقديرات بتوصل ل6 أو 7 اشهر. كل هيدا من دون اي تفكير بكيف رح يعيشوا الناس اللي الزمتهم يبقوا ببيوتهم، بدل ما توضع سياسات صحيه اقتصاديه واجتماعيه. علما انه بحسب اداره الاحصاء المركزي اكثر من نصف المقيمين بلبنان ما بيشتغلوا، انما بيعيشوا من وراء شغل احد افراد الاسره، يعني كل عامل مسؤول عن معيشه شخصين على الاقل. كيف رح يعيشوا يلي بيشتغلوا يوم بيومه وهن بيشكلوا 55% من مجمل العاملين؟ كيف يلي ما عندهم اي تغطيه صحيه وبيشكلوا 45% من مجمل المقيمين رح يتطببوا بالكورونا او غير الكورونا؟ وقديش رح يدفعوا بالمستشفيات الخاصه اذا كل المستشفيات الحكوميه امتلت بمرضى الكورونا؟ وما ننسى هون انه المستشفيات الخاصه بحياتها ما كانت كاريتاس. كيف يلي الزمتهم بالحجر المنزلي الالزامي ما رح ينقلوا العدوى لافراد اسرهم، خصوصا انه 57% من مجمل المقيمين بيعيشوا ببيوت مكتظه ومش مناسبه للعزل، يعني اكثر من شخصين بيناموا باوضه واحده. والاسوأ انها عززت منطق الزبائنيه وسمحت بالتالي لنظام مفلس بالاستمرار واخذ شرعيته من وباء متفشي بوقت المجتمع هو بامس الحاجه للدوله. شفنا اليوم انه بلشت الاحزاب بتوزيع صابون بلدي، موازين حراره، وتنظيم خطط لاداره الوضع الصحي، بوقت المنطق والواقع بيقولوا انه ما في حزب اكبر من دولته، لا بالموارد ولا بالامكانيات، واذا بده يصير في مساعدات فلازم تصير من خلال قنوات الدوله، وهون تحديدا بنقول مثل كل دول العالم مطرح ما تتوزع المساعدات من خلال الدوله وفق معايير واضحه بتعزز وبتثبت حقوق الناس، مش بتستسلمهم بصحتهم. عمليا يلي قامت فيه السلطه هو من جهه تعزيز وهم استمداد الحقوق من خلال الزبائنيه يلي هي بدورها ما رح تدوم كتير بسبب شح الموارد وافلاس الدوله يلي اعتاشت منها الاحزاب على مدار 30 سنه، ومن جهه ثانيه تحويل بناء الدوله ليوتوبيا، اي شيء مثالي خيالي ما بيتحقق لتبديد مبدا تثبيت الحقوق واستبدالها بالاستسلام. من بعد هيدا كله لا داعي للهلع.